سلام، j'espère que vous allez bien et bienvenue sur ma chaîne. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo في القناة. La vidéo تاع اليوم جيت نبارطاجي معكم mes derniers achats، مشترياتي الأخيرة. نبداو بهذا le masque، ال gold mask. هذا جاي peel off، كي ينشف يتنحى ما ينغسلش. هذه ال paquet يجو فيها خمسة. هذا شكروه بزاف، قلت pourquoi pas نسييه. هذا شريتو من عند صوفيا. نبقاو مع les masques. كاين هذا bubble mask. هذا ماسك كي ديريه في le visage تاعك يدير des bulles، فيه oxygène، effet oxygène. هذا قلت لكم كي ديروه يدير شغل des bulles. شفت بزاف يهضروا عليه sur YouTube، قلت pourquoi pas ما نسيش. انا ثان عليه هنايا ما لقيتوش، mais كي شفتو عند صوفيا رادار فرحت بزاف وشريتو. For all skin types. كاين بزاف اللي راهم يقولوا بحال pourquoi نهضر بزاف على صوفيا et tout. انا ما لقيتش هنا عندنا في شلف une vendeuse confiante. هذه paquet فيها ثلاثة. كما قلت لكم انا ما شفتش عندنا في شلف une vendeuse confiance كيما هي، parce que des fois تدخلي sur la page Instagram ولا page Facebook تبغي تشري يورولك حاجة، كي تروحي تتلاقاي بها باش تجيبي صوالحك تسيبي كاع حاجة وحده اخرى. خداعين. mais انا يا صوفيا jamais خدعتني، كيما توري لي les photos كيما نصيبهم. كاين بزاف راهم يقولوا دير لها publicité، انا نشري من عندها بدراهمي. وكاين هذا concombre under eye pad. هذا c'est masque pour les cernes، تاع les cernes. هذو les masques ناقصين بزاف عندنا، انا نهضر على هنايا في شلف، même في Alger قليل وين تصيبهم disponibles. هذا يجوا فيه ربعه. هذو le genre de masques قلت لكم حنا عندنا في شلف بزاف ناقصين وما تصيبيهمش بزاف sur le marché، واذا صبتيهم تصيبيهم un petit peu cher. Hydrogel lip mask. هذا ديري على les lèvres تاعك hydrater les lèvres super bien ويخليهم لك roses. نبقاو مع les achats اللي ديتهم على صوفيا، après نكملو على les autres. كاين هذو les deux crèmes، crème de jour و crème de nuit. طيبة مخدومين normalement، فيهم beurre de karité، huile de sésame et de macadamia، ولا وتاع الليل فيها huile d'avocat و macadamia، فيها ال vitamine E bien sûr. هادو ثاني شريتهم من عند صوفيا وراهي دايرتهم bon prix. Au dernier بديت من عندها هذا ال quattro تاع les vernis. هادو يتباعوا هكا في ربعه. تسمع عندها ثاني هادو les vernis. دوك نروحو les achats اللي شريتهم منها. Premièrement شريت هذه solution micellaire 3 en 1 pour tout type de peau, démaquille, hydrate, apaise, sans rinçage. En plus دايرين فيه بدون sulfate، sans sulfate. هذا شريتو 55,000 تاع ابو سعد cosmétique. واللي عجبتني فيه تاع تحطي coton هنايا وتعبزي يخرج لك le produit. شريت هذو les 4 huiles. Premièrement كاين هذا huile de sésame دايرين فيه bio، normalement c'est bio، soin des cheveux et de la peau. وهنايا في les ingrédients تصيبيهم مكونات دايرين غير زيت السمسم، ça veut dire c'est bio، ما مخلطينو مع حتى حاجة. Après كاين huile de vitamine E، هذا دايرين فيه soin visage et corps، ثان c'est bio. في les composants تاوعو، المكونات تاوعو دايرين راكم تشوفوا vitamine E وزيت اللوز الحلو، مخلطينه مع زيت اللوز الحلو parce que كيما نعرفوا vitamine E يجي شوية ثقيل. Après كاين huile de ricin، زيت الخروع، soin des cheveux et de la peau، والمكونات تاعو زيت الخروع برك. Après كاين huile d'arbre à thé، زيت شجرة الشاي، دايرين فيه soin des cheveux et de la peau، تان هذا normalement c'est bio. والمكونات تاعو زيت شجرة الشاي وزيت اللوز الحلو. Après كاين هذا huile de massage تاع اليس. ايه نسيت، les huiles. كاين زوج شريتهم 25,000، 25,000 من عند حانوت، وزوج شريتهم من عند حانوت واحد اخر ستو يبيع فيهم 20,000. وهذا je crois شريتو 30,000 ولا والله ماني عاقله. Après كاين هذا le shampoing sec تاع Batiste، هذا c'est tropical coconut et exotique. هذا ال shampoing sec اللي يجي هكا، هذا اللي ديريه كيما تبغيش تغسلي شعرك، ينحي هذاك الزيوتات الزايدين اللي يكونوا في شعرك. وهذه وريتها لكم déjà في فيديو، ال hair mayonnaise، مايونيز تاع شعر، هذه شريتها 125,000. Après شريت هذا le vernis، هذا الغوج تاع Max Factor. Après شريت هذا ال paquet تاع le savon. ودوك نروحو ل produits déco. Premièrement كاين هذه la cloche، هذه شريتها من عند صوفيا، تجيب صوالح تاع décoration vraiment هايلين. انا كي رحت عندها صتهم كامل داوهم. هذا شاف نوريكم la cloche كيف تجي دايرة من الداخل، راني درت بها déjà vidéo. La cloche كيف تجي دايرة. Après ديت عليها هذا brûleur de parfum مع 4 cires، هذاك اللي ديري فيه هنايا بوجي، هذيك bougie chauffe-plat، les bougies اللي يجو كيما هكا، ديري بوجي كيما هكا هنايا وتحطي هذيك la cire هنايا تذوب، تعطيك odeur شابه في الدار. ولا tout simplement ديري هذو les bougies chauffe-plat وديري هنا شوية ما وديري les huiles essentielles اللي تبغي نتيا، ويعطيك ثان odeur شابه في الدار. هذا ثان شريتو عند صوفيا. Après ديت عليها هذه la bougie، نوريكم كيف دايرة. هذه la bougie vraiment فيها واحد l'odeur magnifique، مخدومة بال ديت l'eau senteur تاع blackberry fruits rouges. خديت من عندها هذا le plateau، جابت فيه les couleurs، جابت le blanc وجابت le gris. انا رحت باش ندي le gris ستهم داوه، ونسيت باه نقول لها خليه لي. نوريكم كيف يجي داير، ها كيفاش يجي داير vraiment magnifique، تحطي فيه des décos ولا كيما تبغي. Après زدت ديت من عندها هذا le tapis، le tapis اللي يجي كيما هكا. انا عندي déjà واحد موالف نصور لكم به، هذا le tapis كيما هكا يجي فيه 1 mètre sur 68 سنتيمتر. وزدت ديت عليها واحد اخر مازال جديد، زدت ديت عليها واحد اخر. La première fois ديت عليها واحد وزدت ديت عليها هذا ال deuxième، وديت عليها هذا اللي يجي مدور، déjà راكم شايفينه في les vidéos. هادو هما mes derniers achats. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. انا ما درتش la vidéo باش نزوخ عليكم، au contraire انا درتها باش نوريكم الصوالح اللي راهم disponibles عندنا في شلف، parce que كيما نعرفوا. وهكا نكونوا وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. اذا عجبتك ما تنساش تخلي j'aime و un petit commentaire et max de partage. تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. Bye bye.